بسمة الصباح في وجهي ذا الوجود، يا بلسم الجراح يا منفذ الوعود، رباه في الأطراح أقدم السجود، في غمرة الأفراح أبقى على العهود. من مثلك جميل يستأثر القلوب، من مثلك خليل في الكرب والخطوب، يا كل جند الرب من مثل ذا المسيح، من مثله في الحب من مثله يريح. أعلن أن الله له خطة معينة وواضحة في حياتي، هو يرشد خطواتي خطوة بخطوة. قد لا أدرك ما يحدث الآن من حولي، ولكن متأكد أنها ليست مفاجأة في عيني الرب. سيحول كل الظروف والأمور لصالحي في الوقت المناسب الذي يراه هو. كل الأشياء ستعمل معا لخيري. هذا هو إعلاني اليوم. أؤمن يا رب بكلمتك.